Okay nice nice راح. السلام عليكم ورحمة الله، كيف حالكم يا جماعة؟ رجعت لكم مقطع ماينكرافت جديد، بس هذه المرة لحالي. ليش؟ لأنه راح نلعب map رعب. عنوان ال map Poison، السم. اللي سوى ال map اسمه تاومان. وهنا في تعليمات بسيطة انه نقدر ندخل من هنا، يعني تعليمات بسيطة انه تقدر تزبن كذا في هذه الاشياء، فهمتم؟ كذا اشياء يعني عشان انه يعني نتجنب ما يوجد في ال map، مع اني ما ادري ايش اصلا يوجد، بس كذا. وهل نبدا؟ يلا نبدا. اشتركوا وحطوا like. Okay yes I am ready، I am not ready. ظلام الدنيا. لا تقول لي في وحش اصلا اسمه باتاتو تومان، مو هذا المؤلف. My God الصوت عالي يا جماعه، والله ان اذني تنفض. اوه والله الصوت جاء كذا. خلاص. Oh my God. Chapter 1 The Forest. بديت في الغابة. Oh my God. يقول لك اشياء صغيرة تجيب حاجة مدري ايش للقرى الصغيرة، عشان كذا في ناس كان كثير في القرية يتكلمون عن الجثث اللي تمشي في الوادي، شكلها كان مخيف ومقطعين لأشلاء، وفي يعني انحط واضح انهم ماتوا في افخاخ وكذا، يعني لازم احذر ما نحط في فخ. ولكن في رجل ما يهتم بهذه القصص كلها، واسمه كان The Smiling Man، الرجل المبتسم. هذا في القرية يقولون انه شخص غريب، هو عنده خبرة كبيرة في الصيد وعنده يعني خبير مرة. وهذا القروي هو وحيد في بيت كبير، بيت قديم يعني في الغابة، وهو مرة غني ولكن وضعه مشكوك فيه. كل اللي يدخل بيته ما عمره يرجع. إذا ضعت في الغابة حاول إنك تبعد مرة عن الرجل المبتسم هذا. Okay يلا نبدأ مغامرتنا. بسم الله. كأني أسمع صوت. أوه والله صوت الغراب ذا. واه واه واه. Okay احنا في الغابة. الله يفجع ابليسك. هل هذا هو البيت؟ اوه هذا مفقود. Okay شباب، الله يستر بس، الله يستر. طيب اوه في لحم، nice. ناخذ اللبس نلبسه، شوربة حلو. بس صوت يا جماعة عالي مرة. خلنا نلبس ذا. Okay nice، خلاص هذا خلنا نشيله. طيب والله يا جماعة اني خايف مع انه ماينكرافت، بس هي ذاك ايش ذاك الراس؟ هي هذا ميت. الله يفجع ابليسك. Oh my God، oh my God، oh my God، oh my God. ايش ذي الاصوات؟ ايش ذي الاصوات يا جماعة؟ والله انها ارعب من كله. Oh my God، oh my God، oh my God. ايش ذي الاصوات؟ شباب تكفون شباب. هاي انا فين؟ كلهم ميتين في الغابة. طيب هي لا تقول لي راح يمسكني ذاك بعدين الرجل المبتسم. خلينا نشوف الصندوق هذا ايش فيه؟ اوه ارنب. هذا ما شاء الله يذبح كل شيء. نحط ذا اللحمة هنا وهذا الارنب كله شوي، نشوي ها. امور طيبة، الامور طيبة. Okay يلا ننزل هنا. الله يستر بس، الله يستر. Oh my God ايش ذا؟ لا كذا too much يا شباب، كذا too much. هنا لازم القى مفتاح احطه هنا. ايوه في صندوق. ايوه key ذحين هذا نستخدمه، بس في جهة ثانية. ايوه حلو. Okay بس والله هذا المكان حق ال Smiling Man. هاي طب دقيقة ابغى اشوف ذا المكان، في شيء هنا. اوه nice، الحمد لله انا شيكت. سيف yes عشان ادافع عن نفسي. Okay يقول لازم اخلص ال map عشان اقدر ادخل هنا. Okay اسحب. يلا بسم الله، توكلنا على الله، نروح للقاتل عشان يقتلنا. سلام. Okay، don't make any noise. Okay، لازم كذا. يا رب ما يشوفني بس. فين هو؟ فينه؟ هو فوق، ما ادري. ادخل بيته؟ ليش ادخل بيته؟ ليش؟ المفروض ما ادخل. دق الجرس، طنق طنق. افتح لي الباب. اوه، نزل الرجال. وذا ايش ذا الوجه؟ Run، اهرب اهرب اهرب. Oh my God. Hey، فين هو؟ Run فين؟ طيب run فين؟ واي، ايش اسوي يا جماعة؟ ايش اسوي؟ ايش اسوي؟ قفل عليها، قفل عليها يا جماعة. Wow، تكفى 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 تكفى. Wow، ظلم ظلم ظلم. اوه، الصوت عالي، الصوت عالي يا جماعة، الصوت عالي. بسم الله الرحمن، بسم الله الرحمن، بسم الله، بسم الله الرحمن. Oh my God، لا اله. يا جماعة انا الساعة 1:30 جالس العب. اخي ما شاء الله عليك، اختيار ممتاز للوقت. لا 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 تاكلني. الو يا شباب، ايش فيه؟ الو. اوه، ما اشوف اي حاجة، ترون اتحرك بس كذا في الظلام، ما اشوف اي شيء. ترون جالس اتحرك على عمى. Okay الحمد لله. Chapter 2 The house. مسكني يعني في البيت. Oh my God، لازم اهرب. كيف راح اهرب من هذا المكان؟ في واحد، تكفى انقذني، انقذني. شكرا. من هذا الشخص؟ من هذا الشخص الاسطورة اللي انقذني. Oh my God يا جماعة. Okay، فاس، حصلنا فاس، لحمتين، حلو، تفاحة. هذا خلينا نشوف ايش، نشوف ايش ذا الكتاب يتكلم عنه. Oh my God يا جماعة، يقول هذا واحد كتبها، يقول اسمي فيكتور وانا محبوس هنا لي 20 سنة، وفي مرة واحدة حاولت اني اهرب. ترى اللي تحتاجه يوم واحد بس عشان تهرب، لكنه يحتاج صبر ومثابرة. يقول لك هذا اسمه بيبل القروي هذا، وهو يحب الصيد، وترى مرة ذكي، مرة ذكي، لكن عشان تهرب هذا اللي تحتاجه، تروح على ال boiler room، ترى هي المخرج الوحيد. Okay، يعني نحتاج إننا نروح هذه الغرفة، وهي تحت حاجة معينة، في طريق لها من المجاري، في غاز لازم إنك تفجره عشان تفتح ستة هذه دواء هذه، فهمتم؟ عشان تفتح الخزنة الأخيرة لهذه الغرفة. أوه، تشوفون هذه معددة، torture chamber valve living room، هي منها 4. Oh my God، الله يستر. والله واضح إن الوضع صعب. هذا أول زر، حلو، هذا أول زر اللي هو غرفة التعذيب، أنا أصلا محطوط فيها. Okay طيب، الغرفة الثانية. Oh my God يا جماعة، احس الوضع افخاخ وكل شيء. Wow، ايش ذا؟ ذي سيف gold، حلو. هذه الاشياء ترى ما تساعدني، كلها احمر. ايوه، bow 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 bow، حلو حلو. طيب شباب، هذه الغرفة الصراحة ما ادري ايش، اتوقع احنا باقي في غرفة التعذيب، فالله يستر. ايوه، dungeon مكتوب هنا، كأني اشوف واحد ضخم، كأني security room، حلو. طيب هذه الازرار افتحها. What، ايش ذا؟ السلام عليكم. ايه، انقذك انقذك انا. والله ما يبغون هذول اللي مساجينهم يا جماعة. روحوا روحوا اطلعوا، يلا. ايوه اهربوا، ايوه اطلع اطلع انت كفو، انا اساعدكم، احرركم احرركم، اطلعوا يا جماعة اطلعوا. ولا هي هي ذا الله راح يذبحني، لا خلوه. اوه شباب، شوفوا هنا cam، اشوف الكاميرا. What، okay مثلا حق ال living room، كيف اشوفها؟ اوه تشوفون هذا ال cam حق ال living room، تشوفون؟ Okay كذا شكلها حلو حلو. Courtyard هذا انا فيه ذحين. طيب خلينا نشوف. طيب من فين؟ اطلع فوق. الله يستر يا جماعة. هاي مو مفتوح ذا، لازم افتحه. ايوه ال living room، حلو. يا رب نحصل الزر فيها بس. فين الزر؟ Living room. ايوه هذا كفو. Nice nice nice. اوه emerald، خذ خذ، عشان اعطي القروي. ايوه okay، يمكن يعطوني حاجة حلوة. وهذا درع حلو والله. في اوه فجعني، اقلع شكله، اقلع شكله. Oh my God، oh my God، oh my God، oh my God. هربوا هربوا هربوا، ترى ورايا ورايا، ترى ورايا الرجال، الرجل ورايا. وربي قتلني قتلني. اوه فجعني فجعني. اصلا يتمشى الرجال، انا ما ادري انه يتمشى. Okay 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 شباب، okay okay okay. واه واه واه، الله يفجعك الله يفجعك. ايوه ميم دي ميم دي من هنا. ايوه nice. ها اضربك انا، اضربك. ها تعال، ها انزل لي انزل لي انزل لي، ها انزل لي. ها ايوه ايوه، ادعسك اموت. يا رب يموت يا جماعة. زعلان زعلان. ابلع ابلع ابلع. ايوه ايوه، بكه بكه. ها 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 ها. تخيلوا يموت واخلص على اللعبة. اوه اوه اقلعوا شكله. ايش ذا الضربة الخارقة؟ والله ما يموت شكله. Okay لازم خلنا ابعد شوية، اخليه يروح احسن. ايش رايكم؟ طيب شباب، هل هو باقي هنا ام ذهب؟ ايوه راح الحمد. Okay nice nice، راح. الله يقلعه زاب من ورا الكلب. ايوه روح روح قدام. والله كذا يفرفر الرجل. طيب شباب راح احاول استغل الوضع واجي من هنا. ايوه ايوه الحمد لله الحمد لله. كفو كفو، روح روح روح. يا رب ما يشوفني، يا رب ما يشوفني. استغل الوضع تحت. يلا يلا، دور لك ازرار، دور لك ازرار. ضغط اي شيء، ضغط اي شيء بسرعة بسرعة بسرعة. ضغط لك اي شيء. تكفى لا تقول لي جاني، تكفى تكفى تكفى. Okay دور لك ازرار اي حاجة. Okay تحت تحت انزل. ايوه okay. ها فين في ازرار حاجة؟ Oh my God، boiler room. ايوه هذه الغرفة اللي احتاج اني اروح لها في الاخير. Okay engine room. توقعون هنا هنا. Okay احصل زر هنا. دقيقة خلوني اقرا المفكرة. Living room، laboratory. Okay laboratory بعدين engine room احسن. بس لو جاء الله يستر، الله يستر منه، بس الله يستر منه. Laboratory، شوفي laboratory فين بسرعة. Laboratory هنا. طيب كيف افتح هذه؟ مقفلة. ما اتوقع في حاجة مرة مفيدة، فخلونا ندخل هنا ال engine room. البس هذه الملابس. طيب ايه ايش ذا ال engine room؟ كيف اجي؟ ايش ذا؟ كذا. Oh my God، يا الثقل الابدي. ايوه okay طلع. Nice. افتح ال laboratory من هنا واتك trap door. والله ما ادري ايش. افتح ذا برضو. Okay هذا ال engine حلو. فتحت ال laboratory، فتحنا احنا 1 2 3. خلاص راح نفتح هذه ال attic trap door. الله يستر ما ادري ايش ذي. يا اخي بالله تكفى لا تطلع لي، تكفى خلك فوق بس تكفى. Okay انا احسه الى الان تمام ان شاء الله. روح هذا ال laboratory بسرعة. Nice فتحت. كفو كفو. ايش هنا؟ اوه اذا يسوي، اوه جالس يسوي وحوش. والله يقلعوه. اوه nice. بسرعة بسرعة. Okay هذا ايش مكتوب؟ Our great air force the block stone. والله ما ادري ايش، بس انه احس انه راح اندعس. والله جالس يسوي الوحوش تشوفون. طيب خلونا نطلع من هنا. يا رب ما اشوفه في وجهي. Okay nice. ما ابغى اطلع، باقي لي backyard وال attic. Okay انفتح لي ال attic. Yes okay nice nice nice. في بقر وكذا. اوه لا تكفى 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 تكفى. خل افتح الزر بس، خل افتح الزر. تكفى تكفى تكفى. لا بالغلط، والله بالغلط. كان ابغى اكل من الكيكه. ايش نسوي؟ هو ذحين متكي لك في ال attic. ايوه من الجهة الثانية. واه والله يفجعك. دمج وعصب علي انا، ايش دخلني؟ طيب ايوه. اوه احتاج مفتاح، احتاج مفتاح يا شباب. انا وراي الرجل ما راح يوقف، ترون انا اقول لكم ذحين. يا ربي يا ربي يا ربي. بلا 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 بلا. بسرعة انت لا تنقص غلط. فين طيب هذا؟ فين ابغى ذا؟ يا اخي بس الله يقلع راسك. سوي لي فيها الرجل المبتسم. طيب ال attic نحتاج مفتاح، الله يسلمكم. بندور ذحين مفتاح. الحمد لله هذا المفتاح. حلو حلو حلو، صارخ كل شيء، ما ابغى ولا شيء، ابغى بس المفتاح. هلا نفتح يلا. تكفى لا يجي، تكفى. ايوه okay nice، فتحنا ال attic. حلو، باقي لي بس ال backyard ترون بس. احس ان هذا ما راح احتاج منه اي شيء، ولا ايش رايكم؟ ولا رب؟ لا راح اعطي الكلب، الكلب تعال حبيبي، تعال كل. ايوه يلا ها، اسمع اهجم عليه، يجي بس كذا تهجم عليه تلطمه، سامع؟ كفو. طيب باقي لي ال backyard عاد لازم ادور لها. طيب هو ما ادري فين، هذه المشكلة انه ما ندري فين هو. افجع please. يا اخي فين ال brickyard؟ ما ادري، قال لك brickyard backyard. هذه ال courtyard هي نفسها ما اتوقع. والا والله هذه هي صح؟ يعني الزر اكيد هنا برا، بس فينه بالضبط؟ امشي لا يجي الكلب. يا جماعة الكلب فجعني رسما فجأة. هنا ولا واحد ميت يا غالي، منبه هذا ولا؟ اوه اوه ايش فيه؟ ايش ذا؟ oh my God، انا في حلم، انا في حلم ولا ايش؟ انا فين انا؟ طيب هو شكل الزر عندهم من المكان اللي طلعوا منه صح؟ احتمال ترى. ولا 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 لا، تكفى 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 تكفى، الله يخليك الله يخليك الله يخليك الله يخليك الله يخليك. الله oh my God، يكسر كل شيء، يكسر كل شيء جالس. واه احسه قريب، احسه قريب. yes الزر هنا قلت لكم. okay الحمد لله. طيب في حاجة نحتاجها؟ شيل البان ولا دقيقة، هذا okay. طيب تكفى تكفى تكفى، خلاني امر، خلاني امر. oh my God، ايوه اهرب اهرب. yes والله نجوت بعجوبة، نجوت نجوت نجوت، الحمد لله الحمد لله. بس هذا باقي طاردني. okay okay طيب يلا يلا نرجع، خلاص فعلنا ذي كلها. ها يلا بسرعة بسرعة. oh my God بسرعة. وين ال room؟ فين؟ ايوه هنا هنا صح، هنا. yes yes يلا. ها فين الباب؟ الباب فين؟ الو؟ oh my God، oh my God. okay okay ها راح نهرب يا جماعة، يلا نهرب تكفى. oh yes من هنا، يلا انزل انزل. okay nice nice nice. oh my God، oh my God، الله يعميك الله يعميك يا جماعة.